خناقة شغالة ما بتنتهيش، خناقة عمالة تزيد يوم عن يوم، وكل واحد شوية عمال يزود حطب من عنده، ومحدش عاوز يقول الحقيقة كاملة، يا إما ياخد منها حتة يا إما يزود عليها حتتين ويشعللها ويولعها. سب هنا وهناك، وخناقة حسام حسن والجماهير المغربية شكلها ما انتهتش، وشكلها لسه فيها فصول تانية اللي امتدت بالفعل الى تراشق بين الجماهير المصريه والمغربيه بعد المؤتمر الصحفي اللي حصل لمباراه نيجيريا. عندنا كلام كتير هنقوله النهارده، وهنقول الحقيقه كامله من البدايه للنهايه، من غير ما نزود ومن غير ما نشيل الحاجه الواقعيه اللي محدش هيعترف بيها ولا حد هيقولها بصراحه. النهارده هي دي حلقتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله، واهلا وسهلا بكم في قناتكم مع وائل الامام. النهارده عندنا حكايه صعبه شويتين، حكايه كانت كلها ود من البدايه، ثم انتهت بدراما ولا اسوأ، ومحدش عاوز يوقف هذه الدراما. من شهور قليله المنتخب المغربي خد رابع العالم، ومصر كانت كلها وكأنك قاعد في المغرب حرفيا على السوشيال ميديا، مباركات، تشجيع مباراة ورا التانية، حماس غير طبيعي. وده كل المغاربة شافوه وكل الناس حسته. اي انتصار للمغرب واي بطولة بتاخدها المغرب، الناس عمالة تشيد بالتجربة المغربية، والناس بتعاير الرياضة والإدارة في مصر بما تفعله المغرب، وعمالين يزودوا ويدوا المغرب حقها بكل معنى الكلمة. البداية كانت في أغادير أو أكادير بالمغربي، لما بدأ المنتخب المصري يلعب مبارياته لقينا دعم وتشجيع غير طبيعي. المباراة الأولى مع زيمبابوي عدد جمهور كبير بيشجع المنتخب المصري، وبعدين نروح على مباراة جنوب أفريقيا اللي كانت بالنهار، فالصورة كانت أوضح وأشمل وأكبر، ووصلت تقريبا للعالم كله. فوق 40 ألف متفرج بيشجعوا منتخب مصر بكل قوة وبكل عزيمة، ومحدش إلا ما شاف المنظر ده وقال إيه الجمال وإيه الحلاوة دي. والمصريين قعدوا يتجملوا في هذا المشهد، وشكر كبير لكل من يحضر في أكادير. بس الكلام ده ما كانش عاجب البعض، والبعض هنا انا شفته بعينيا بعض البوستات اللي كانت عماله تقول هي الناس دي من بعض المغاربه بيقولوا هي الناس دي رايحه تشجع ليه؟ انتوا رايحين تشجعوهم ليه؟ ليه رايحين تشجعوا المنتخب المصري؟ وشفت بعض التعليقات السيئه جدا اللي بتقول هات المصريين اللي عندك في بلدك يشجعوا، هات هات هات. انا ما قلتلكش على فكره ولا طلبت منك ان انت تشجعني، بس لو عملت حاجة من عندك اكيد هشكرك فيها. ولكن فكرة ان انت تحاول ان انت تقابل الحب اللي انا برد بيه على الوضع اللي انت عملته في اكادير بالغيرة اللي انت عملها من البعض وليس الكل، ده كان وضع صعب جدا. محدش علق كتير على الموقف ده، ولكن واضح ان البعض كان بيستني حاجة معينة تحصل عشان يعمل مشكلة بين مصر والمغرب، او الجمهور المصري والجمهور المغربي، وعشان يوقف ما يحدث في اكادير. تم منع الجمهور الاول من الحضور بدون تذاكر، ودخل ماتش مصر وانجولا عدد قليل جدا من الجماهير، وانتهى دوري المجموعات بدون اي مشاكل تذكر. حتى تم لعب مباراة تنزانيا والمغرب، وحصلت ضربة جزاء لتنزانيا واضحة للجميع. وهنا البعض بدأ يتكلم كمشجع كروي وليس لعداء مع المغرب أو مشاكل أو حاجة من البعض تخيلها. ضرب الجزاء كان واضحة، الناس قالت دي ضرب جزاء وانتهى الموضوع عند أي حد كان بيقول الكلام ده بنفس الشكل. خدها بعض الإعلام المغربي وخدها بعض الرواد السوشيال ميديا المغربية وكتبوها، والمصريين اللي بيشجعوهم في أكادير بيهاجموكوا وعاوزينكوا تخسروا وبيعملوا ضدكوا وي وكأن مصر بس والمصريين بس هم اللي قالوا إنها ضربة جزاء. كل العالم العربي وكل العالم قالت انها ضربة جزاء. انا بكلمك كورة مش عشان بكرهك ولا رايد لك الشر ابدا. ولو انت في في ضربة جزاء في ماتش مصر علينا وجيت قلت دي ضربة جزاء، محدش هيبص لها ان انت واخد موقف ضدي او انت زعلان من المصريين، فعشان كده بتقول كده. ليه خدتوها في الشكل ده؟ عشان يزود حالة المشاكل والشحن
اللي موجوده، وده البعض نجح بكده ووصلوها فعلا. وعندنا بعض الاعلاميين زي مهيب عبد الهادي انتشر له فيديو كبير جدا وهو بيتكلم على ان البطوله فيها مشاكل، وكأن مهيب عبد الهادي ده هو ممثل للمصريين، مع ان الناس ما تعرفش ان مثلا مهيب ده في المغرب، ما يعرفوش ان مهيب ده غير مرحب بيه في مصر وغير متابع بيه في مصر. بعد كده اتفاجئنا كلنا في مباراة بنين بتصفير لمدة 90 دقيقة على المنتخب المصري، ودي حاجة بتحصل مع الأعداء مش مع منتخب عربي شقيق. ما كانش فيه ما اللي يحصل، ولا الحاجة اللي حصلت أو الحاجة الكبيرة اللي تخليك تقعد تصفر 90 دقيقة على المنتخب المصري وكأنه عدو، كأنه الكيان الصهيوني في الملعب. هل هذا مقبول؟ وهذا ممكن يعدي علينا كمصريين عادي؟ طبعا حسام حسن لانه مدرب غير مسيطر على افعاله وغير مسيطر على انفعالاته، اتجه بعد المباراة لبعض الجماهير وبدأ يشاور لهم اشارات ما فيهاش اي اشارة خارجة ولا حاجة، ولكن كان متضايق فبيشاور على قلبه والناس تشجعنا وتعمل كده. برضو اتخذت بناحية سلبية كبيرة جدا عشان نروح لمباراة كوت ديفوار بنفس الشكل وبنفس المنظر وتصفير لمدة 90 دقيقة على المنتخب المصري أول ما بيمسك الكرة. ومن هنا بدأ حسام حسن في فصل جديد مع الجمهور المغربي، بدأ يخش في قصة التراشق. وهنا اتكلم لأنه كان واضح جدا في كلمة البنسيون واللي قالها ابراهيم حسن، وان الفندق والمواصلات تمام، اللي بالمناسبه بالفعل قالها المنتخب السنغالي امبارح اللي انتوا شجعتوه كمغاربه، وعمل بيان رسمي بذلك. فحسام حسن ابراهيم حسن دخل في كده، وحسام حسن جه بعد المؤتمر الصحفي وبعد خساره مباراه السنغال اللي كان برضو الجماهير المغربيه عماله تصفر علينا فيها، ودي المباراه الثالثه على التوالي، دخل وفجر الدنيا وقال لك كلام غير مفهوم لينا كمصريين، وبدأ المصريين بالهجوم على حسام حسن لإقالته. حرفيا كل مصر كانت بتطالب ان حسام حسن يتم اقالته، محدش طلب ان حسام حسن يقعد بعد الكلام اللي قاله وحتى الاداء الفني السيء اللي كان بيعمله منتخب مصر، ومحدش قابل المنتخب المصري كفنيا تحت حسام حسن، والكل عاوز يغير حسام حسن. حسام حسن ما كانش بيلعب كوره، وكلنا شايفين ان المنتخب المصري شكله وحش جدا في الملعب، وكلنا شايفين ان حسام حسن ضعيف فنيا زي ما قاله الصحفي المغربي، وكل ده احنا شايفينه. ولكن الكلام ده ما ينفعش يتقال في مؤتمر صحفي، لان بعد ما حسام حسن قال مصر ام العرب والكلام اللي ما كانش غير مقبول لنا كمصريين حتى، وفي تبرير او بيقول عليه كلام المهزومين، دخل مؤتمر الصحفي لمباراة نيجيريا عشان الثالث والرابع، فلقى صحفي بيقابله في الأسئلة وبيقول له وبيوجه له أسئلة في منتهى السوء، انتهى الإساءة. لما تيجي تقول لي مدير فني في مباراة هو هيروح يلعبها مع نيجيريا وانت راجل مغربي صحفي، تيجي تقول له انت ضعيف فنيا وبترمي اتهاماتك، ضعيف فنيا في حد يقول كده، وفي بترمي اتهاماتك على الغير عشان تبرر فشلك، وان انت القاب مصر مشكوك فيها، ده كلام مش كلام صحافه، ده تقوله في الجريده عندك، تكتبه في مقال، تقوله في التلفزيون المغربي، انت حر. انما لما تيجي تكلم المدير الفني اللي بيمثل منتخب مصر ومؤتمر صحفي خاص بمباراه نيجيريا ومصر، ما تقولوش او ما تسالوش الا حاجه تخص المباراه، او كنت مثلا حاجه تخص مثلا هل انت كنت تطمح في حاجه اكتر من كده، لكن ما تقولوش او تشتمه وتقول له انت ضعيف فنيا. دي داخله، دي حاجه زي السبه في اي مدير فني لما تيجي تقول له في وجهه انت ضعيف فنيا. هل في حد قال كلام زي ده من المغاربه؟ لا طبعا. حسام حسن لانه كان محاول يتمالك نفسه وقال له انا مش هرد عليك عشان انت بتقول كلام مش محترم، وابراهيم حسن قال بعض الكلام، لان التوأم محدش بيقدر يسيطر على انفعالاتهم. حتى في مصر عندنا احنا ما بنقدرش نسيطر على انفعالاتهم، وياما حصل مشاكل كبيرة جدا من حسام وابراهيم كل الدنيا عارفاها من ايام ما كانوا لعيبة وحتى وقتنا هذا. الخلاصة انتهى المؤتمر الصحفي وبدأ التراشق، لان المصريين ما عجبهمش، وانا واحد منهم، ان يجي صحفي يتكلم بالطريقه دي، وانا بقالي اصلا يومين بهاجم حسام حسن عشان يمشي، وانت جاي تحاول او تديله طوق النجاه وتجيب له تعاطف من الجماهير المصريه عشان تحاول تتجاوز ضده بشكل فاجر وسافر جدا
في مؤتمر صحفي يخص مصر، وكأن ده ممثلي في الأول والآخر، هو ممثل المنتخب المصري، فيجب أن تحترمه وأنت وهو ضيف ببلدك وهو في وشك. لو أنت عاوز توجه له النقد أو توجه له إساءة ممكن عن طريق التلفزة المغربية أو الصحافة المغربية، ولكن من خلال مؤتمر صحفي هذا لا يليق ولا يحدث ولا يخص البروتوكولات المؤتمرات الصحفية الخاصة بالمباريات. من امبارح للنهارده تراشق، من امبارح للنهارده الجمهور المصري والمغربي دخلوا في مشاحنات. الكلام ده مش هيفيد، والنهارده في مباراة مصر ونيجيريا، واتوقع هنشوف بعض التجاوزات اللي زي ما كانت في المباريات اللي فاتت. هتنتهي الحكاية فين معرفش. في النهاية بعيد عن كل ما يحدث، وعشان الحقيقة تبقى واضحة وكاملة ونقولها تاني، ان حسام حسن لا يصلح فنيا للمنتخب المصري. حسام حسن اضعف فنيا من انه يكون موجود على رأس الجهاز الفني هو وطقمه المعاون. ولكن على الصحافة المغربية وعلى الجمهور المغربي ان يتذكر ان المصريين ياما وقفوا معاك، والمصريين بينك وبينهم ما فيش مشاكل. فمش ممكن الحطب يقعد يترمي على النار بالطريقة دي عشان توصل في الآخر لقطيعة بين الشعبين، لأن الطريق اللي رايحة في السكة دي هي خناقة ما بتنتهيش، الخناقة اللي بتكبر ومش هتقفل. هتقفل ازاي الله أعلم، هتنتهي ازاي الله أعلم، بس لازم الكل يبقى عارف ان المصريين والمغاربة حصل بينهم دلوقتي اسفين كبير ومشاكل، والمغرب في يوم من الأيام هتيجي مصر، ومصر هتروح المغرب تاني، وممكن تلاقي المشاحنات دي مستمرة إلى ما بعد ذلك. فيجب وقف هذه المشاحنات، ويجب أن يعلم الجميع أن ما يحدث الآن هو نهايته هتكون وحشة على الكل، وإحنا مش هنقدر نسكت أبدا طول ما في تجاوز ضد مصر. وإنت كمان خلاص القصة انتهت، انت في بلدك ووصلت نهائي، قفلوا القصة، وعلى الأقل ودعوا المنتخب المصري والمصريين بشكل يحاول يصلح اللي حصل خلال البطولة. إذا عجبتك الحلقة لايك وسبسكرايب، إن شاء الله نتقابل بعد كده في حلقات جاية كتير. بشكركم جدا، سلام.